السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم؟ اموركم؟ ان شاء الله بخير. اهلا بكم بالحلقة الثانية من برنامج تفاهة الاسك. مثل ما تعرفون عرفناكم على اسك. الاسك شنو؟ برنامج تواصل اجتماعي، سؤال وجواب، بس اكو بعض الناس مخربته. فخلينا نبدي باول نبذة مختصرة. حبيت احكي لكم عن طلب اللايكات. هواي يجوني يقولوا لي ممكن like، ممكن like، ممكن like، يعني خبلوني، يعني ما اعرف ايش بيهم ذولي. حبيبي انت مو كان مجدي لايكات، سوي لك حساب مجاني ما ياخذ منك دقيقة واحدة. سوي لك هذا الحساب وروح طب على حسابك سوي روحك لايكات، هم تحصل كوما لايكات ومن نفسك وما منزل روحك الواحد. مو احسن لو لا؟ احسن ما تجدي وممكن like وتجي بنية رجلك وتقول لك امشي ولي لا اطيح حظك، وإذا من ذن السوالف تعرفون بعد. سالفة ثانية، سالفة الغمازات أو الرصعات، مثل هيك نماذج. يعني شو وياي الطب بالاسك، ورا شهر يصير عندها رصعة، ما أدري منين تجيها. والله انتم ملاحظين هالشي؟ بالطب بالاسك ورا شهر تلقاه عند رصعة، رصعة مثبت نفسهم غمازات وهيكا وهيكا وميكا، وتعرفون هالسوالف هاي والحبشكلات. فأول ما راح نبدي على فالشغلة، طبعا شوفوا هاي اسمها مينا، قرأت ال bio مالتها مكتوبة هلا بالعزيز المطعم بالكريز. تعرفون من يقوله؟ يقوله حاضر عراقي. ما تعرفون يعني حاضر عراقي شنو؟ تعرفه كل زين، حاضر عراقي بد واحد اصلي. مينا ياسين مواليد 2000، كلهم مواليد 2000، ايش قدوتهم؟ لا يعني الاهل مطيهم اسك، ابالهم الاسك يعني موقع عادي، هو افسد المواقع الاسك اللي يصير به فساد، يعني مو يعني الناس كلها، بس اللي يصير به فساد هو الاسك. لو يطوها انستغرام، الانستغرام طبعا بيه خاص وبيه كل شيء وكلاشي، عبالهم يعني هالمواقع لانهم متحفظات. نكمل. صدامية قافلة طبعا، هي متونسة الى يوم يبعثون، يعني صايعة الى يوم يبعثون، دايحة الى يوم يبعثون. جاني السؤال يقول رأيكم بآخر 7 اسكات. تعرفون شو القصد هو؟ قصدي سوي لي 7 لايكات. الله الله، انا ما حد ما يدقني غير اهل المساحات، يعني مسوي له اسكش كبره، مسوي له اسكش كبره. انا مو شنو يجاوب على مساحات، بس مساحات، بس مساحات. يا اخي انت مفتهم الاسك غلط. الاسك اسئلة شخصية، سؤال وجواب، مو تقعد تسوي لك مساحة وما واحد يقراها انه بس هو. شوفوا الفارس بلاد الاساطير، wow، مجرد حكاية أسطورية من يومها مقطوعة أخباري، أثبت وجودك من متصفحي لأتابعك. تلقى هو عمره 15 سنة. كمل. طبعا نفسه هو دا السؤال الفارس داس كاتب قل ما شئت فأنا أقرأ. واحد من مساحات نفسه كاتب له في جوف السماء سحب محملة بالأمل وفؤاد المرء بالهم قد هرم هرمة، فلتغرق غيمات السماء قلبي من السعادة قد خرم خرم. حكى كلام. وصلنا للأخت شوشة، شوف ايش كاتبه: لطلطة ما اريد ما اقلب احد. wow، يعني تقول لك تعال تلطط علي وقلبني. للاسف والله، مع الاسف هو على الاسامي الغليظة مثل صوص وغيرها اللي فاتت. شوف هاي اغنب شنو ما ادري، اغنب والله يا اسماء ما اعرف، يعني ما اعرف شو اقول لكم. طبعا نشوف هذا الاخ كاتب لا ارد على الاسئلة الشخصية. يا اخي انت فاهم الاسك غلط، لك هو الاسك بس اسئلة شخصية، يعني المفروض اسئلة جماعية ما تردون ولا احنا نرد، بس على الاسئلة الشخصية. مثلا تجيك انت من وين، انت وين ساكن، ايش تشتغل، مثلا السوالف، مثلا اسئلة شخصية خاصة بيك. شوفوا زوزو البزونه كاتبه والله ما تخوفون كلبي، وانت بزونه هم عندك كلب وانت ترعشين من الكلب، البزون يخاف من الكلب. والله ما تخوفون كلبي. اشوفكم الفضيحة الفادحه. مريانا طبعا كاتبه عمري 19، طالبه السادس علمي، تميميه وافتخر. سؤال تافه block وانتظر ورا فترة اهلهلك. يعني تقول لك تعال اسالني اسئلة تافهة على مود ارجعك block. كافي، بطلوهن بطلوهن. بس اعرف اسمك، تفشر وتتجاوز اردك وامسح بيك القاع. يعني تقول لك تعال فشر وتجاوز. كملي. احطك على راسي، اللي يسوي follow ما راح اجاوب بس اسوي له باق. يا سارق القلب، يا سارق او يا سارق، يا سارق القلب رد القلب لي رده. مين دي؟ طبعا تعرفون بذيك الفترة، بذيك الحلقة العفو، حكينا على واحدة اسمها صوص. اليوم لقينا امها، ام الصوص. يعني ما اعرف ليه يطلعون ذولي. مصممه دمج فوتوشوب، افوشه باقية واتمدد، يعني هي تبقى وتتمدد، يعني يعلج، هي تبقى وتتمدد. جيد. كان عندي بيت بالمانيا، oh wow، بس بعته من ورا جورج. جورج منو؟ وانت شنو تحمين؟ لاعبة كرة السلة محترفة، وهي تلقاها طولها لاعبة كرة السلة. ايوه كمل. اكو بنات مراهقات كتبن ام فلان، ام عمر، ام جاسم، مثل هاي الوضعية. شوفوها كاتبة ام رامي، يعني من هسه يحددون اسماء اولادهم. ميتات ميتات عجال ميتات. شنو ام رامي؟ شنو ام فهد؟ ام عمر؟ شنو هالاسماء بابا؟ ايش ما ادري كنت راح يصير عندك ابن اسمه عمر، يعني من هسه رامي حيكون ريالي زي امه وابوه. اتحداك اذا ما تزوجتي واحد وسمى ابنك خلف. بعد هسه نتوجه على الصور، الصور وشوف الصور. اوه شوفوا هاي هيك مسوي، يعني شلون يعني هيك مسوي، شو يسموها هاي؟ ما اعرف يعني وين وجهك وين؟ يا صور هاي، يا صور. ونجيكم على الصور الثانية، هيك مسوي اي وقلبه وجهه هيك، وما اعرف يعني الصورة على الجهة هاي الخط، الصورة من هنا يعني شو تعبر عن شنو؟ هذا الخط، الصورة من هنا يعني هذا الخط تشوفوا انتو شنو معناها هاي الصورة؟ ما دافتين. اكو صورة هواي مال بزونة وحاطات عيون مثل هاي، شوفوها يعني دائما يسوى يا اخي شيء فاقس والله فاقس، والحقوق عليها ما ادري شو مسويه، صنعت لك برج ايفل وبخلي عليه حقوق. طبعا انا الحقوق مسويه تغويش، يعني مو تصير مجادلات وواحد يروح عليها يقول هذا حكي عليك وهاي، كلهم يعرفن. ما اريد اشهرهم بين قوسين. شوفوا هاي الاخت ام الدوشيه العلم، الدوشيه العلم كاتبه شنو ام الدوشيه ما اعرف. لا حد يدوخني ترى ثقيلكم ملطلط، يعني شلون ثقيلنا ملطلط؟ يعني هو ثقيل شلون ملطلط؟ بس اريد اعرف. مثل شوف هاي الصورة، شنو معنات هاي الصورة؟ ما لها معنى. كل شيء ما دافتهم، شو بس رجلينات وسيقان وكل شيء ما دافتهم. ما اعرف شنو هاي. طبعا الى هنا تنتهي حلقتنا لهذا اليوم، تابعونا وسووا لي follow على ال Ask وعلى الانستغرام وعلى اليوتيوب، و bye bye.